السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جميع حلوين، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل فراخ فري ان شاء الله بطريقة مقرمشة ولذيذة ان شاء الله تنال اعجابكم. احنا معانا هنا المقادير: كيلو فراخ فيليه، التوابل: معلقة ملح، معلقة فلفل، معلقة توم بودرة، معلقة بصل بودرة، ونص معلقة جنزبيل، ومعانا عصير ليمونة وحوالي 3 معالق خل و5 معالق حليب او زبادي لو متوفر. هنقلب المقادير كلها على بعض بتاعه التتبيله وبعدين نحط فيها الفراخ عشان تبقى نضيفه وزي الفل ومبقاش فيها اي ريحه زفاره. هناخد قطعه قطعه كده ونحطها في التتبيله ونقلبها مع بعض كده. خلاص تبلنا الفراخ وحطيتها في التتبيله بتاعتها وقلبتها على الوش وعلى الظهر عشان تشرب التتبيله كويس. هنغطيها بالاسترتش ونسيبها لمده ساعه او ساعتين حسب ما هنبدا بقى القليه فيها، حسب ميعاد غدا اللي عندكم امتى هتبداوا. وكل ما كانت في التتبيله قعدت فتره اطول بيبقى طعمها حلو. ممكن ناس تستغرب من ان انا حطيت اللبن، بس اللبن والزبادي عموما بيطري الانسجه بتاعه الفراخ وبيخليها طعمها احلى وبتستوي بسرعه، فما تاخدش وقت في القليه وفي نفس الوقت ما تتحرقش ويطلع لونها كويس. دلوقتي خلاص احنا بعد ما الفراخ خدت تتبيلتها حوالي ساعتين هناخد عملنا بقى ايه. حطيت هنا بيضايه وعليها حبه لبن وملح وفلفل، وهنا الدقيق التغليف الاخير شويه دقيق، نص كوبايه دقيق ذره على كوبايه دقيق ابيض، وحطيت لها برضو ملح وفلفل وبودره ثوم وبودره بصل. دي طبعا حسب الرغبه، يعني اللي حابب يحط ممكن، واللي مش عايز ممكن ما يحطش فيه، بس الدقيق الذره بيدي قرمشه كويس. وحطيت معلقتين نشا كمان فيها عشان تدي قرمشه للفراخ في الاخر. وده دقيق برضو بس بهارته ملح وفلفل بس. وهنبدأ ناخد الفراخ احطها في الدقيق الاول وبعدين البيض وبعدين اخر مرحلة في التغليف الاخير كده هنحطها في الدقيق وبعدين البيض بعدين الطبقة الأخيرة اللي مكونة من دقيق ذرة ودقيق أبيض وشوية نشا وبهارات. هنغلفها وتبقى بالشكل ده كده. وهنكمل بقية الفراخ معانا ونرجع نحطها شوية في التلاجة وبعد كده نحمر. انا هاخدها احطها في المية كده واصفيها كويس واروح حطها في الزيت. طبعا ممكن تقولوا ليه بتصفيها في المية كده، اقول لكم عشان التغطية بتاعتها تثبت فيها وما تقعش منها في القلية، وفي نفس الوقت بنحافظ على نظافة الزيت عشان الدقيق ما يقعش في قلب الزيت. فالمية ديت بتخليه يتنفخ في قلب قطعة الفراخ، في نفس الوقت بيديها شكل حلو في التحمير وبتستوي كويس وما بتتحرقش ولونها ما بيبقاش وحش. هوريكم بعد التحمير هتبقى عامله ازاي. شايفين اللون بتاع الفراخ على الوش التاني لما قلبت؟ انا مش قادره طبعا اقرب من الطاسه جامد علشان بتطرطش، بس شوفوا بصوا هتلاقوا الزيت نقي وما اتملاش دقيق من تحت ولا اتحرق، ولسه لون الفرخه زي ما هو حلو. ان شاء الله هوريها لكم بعد ما اطلعها بقى نشوف. دي الفراخ بعد ما اتحمرت وقليناها. شوفوا لو جينا خبطنا عليها شايفين النشا مخليها مقرمشه حلوه جدا وطعمها هيعجبكم ان شاء الله. ويا ريت لما تجربوها ان شاء الله تقولوا لنا رايكم ايه، وتعملوا سبسكرايب ولايك وشير، واشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.